مساء الخير. أهلا بمتابعي قناة فن الطبخ والحلويات مع ولاء. إن شاء الله تكونوا بأحسن حال. اليوم حنعمل الكشري المصري في طنجرة واحدة بطريقة سريعة وسهلة وبسيطة وطعم ولا أروع. يا ريت تتابعوا الفيديو للآخر حتى تستفيدوا منه. الخطوة الأولى هي تحمير البصل. بقطع البصل إلى جوانح صغيرة. بضيف على البصل معلقتين من الطحين ومعلقتين من النشا وبوزعهم على البصل حتى يطلع معانا البصل مقرمش. بقلي البصل في كمية كبيرة من الزيت لأنه حنستخدم الزيت في عمل الكشري والدقة والشطة والصلصة. وبضيف كمية قليلة من البصل في الزيت حتى أقدر أتحكم فيه ويطلع معانا مقرمش. لو حطيناه كله مرة واحدة حيطلع معجن. وبس يتحمر بطلعه على محارم مطبخ حتى أتخلص من كل كمية الزيت الزائدة. طبعا زيت البصل بدي الكشري والصلصة والدقة طعم رهيب، طعم لذيذ. وهي البصل بعد ما قليته طلع كتير مقرمش ولونه حلو. الخطوة الثانية هي عمل الكشري. بضيف كمية من الزيت اللي قلينا فيه البصل في طنجرة وبحمر فيه كاسة من الشعرية. بتمنى منكم انكم تشتركوا في قناتي، قناة فن الطبخ والحلويات مع ولاء، بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلكوا إشعار بكل فيديو بنزله على القناة. وبس تحمر الشعرية بضيف عليها كاسة من المعكرونة الصغيرة الحجم الصغير وبقلبها مع الشعرية. وكاسة ونص من العدس المنقوع ساعة. وزنت العدس بعد ما نقعته. وبضيف كاستين من الرز المصري المغسول والمصفى من المية. ومعلقة صغيرة من الكمون ومعلقة من الملح، طبعا الملح حسب الرغبة. وبضيف معكرونة الاسباجيتي بكسرها إلى 3 أجزاء ومش أكتر من هيك بنكسرها. وبضيف عليه المية تكون مغطية المكونات بهذا الشكل، ما تكون أكتر من هيك حتى ما يطلع معجن. بسيبه على نار هادية حتى يستوي. وهي الشكل النهائي للكشري. ولتجهيز صلصة الكشري بضيف كمية من زيت البصل وبضيف عليه معلقتين كبار من الثوم المفروم. ولتر من عصير البندورة، أنا مصفية عصير البندورة. وبضيف عليه معلقة فلفل أسود ومعلقة من الكمون ومعلقة كزبرة
ومعلقة من السكر، وبضيف عليه معلقة ملح، وبضيف عليه 3 معالق من الخل، ومعلقة من صلصة البندورة. بقلب التوابل مع البندورة وبسيبها تغلي وتتسبك. بتمنى منكم انكم تشتركوا في قناتي، قناة فن الطبخ والحلويات مع ولاء، بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلكوا إشعار بكل فيديو بنزله على القناة. وهاي الصلصة صارت جاهزة. ولتجهيز الدقة، الخل والثوم، في كسرولة بضيف كمية من زيت البصل ومعلقتين من الثوم المفروم. بقلب الثوم في الزيت حتى يدبل ويتغير لونه. بضيف عليه ربع كاسة من الخل ومعلقتين من عصير الليمون ونص معلقة ملح ومعلقة صغيرة من الكزبرة ومعلقة من الكمون ونص معلقة فلفل أسود. وبضيف كاسة من المية. ولتجهيز شطة الزيت، في كسرولة بضيف معلقتين من زيت البصل ومعلقة كبيرة من الشطة. بقلبها في الزيت حتى يتغير لونها وبضيف عليها 3 مغارف من صلصة البندورة اللي جهزناها. وهاي شطة الزيت صارت جاهزة، ما بتاخد وقت كتير. بحط الكشري في صحن التقديم. بزينه بالبصل والحمص المسلوق والصلصة. طعم الكشري طلع روعة، كتير كتير لذيذ. بتمنى انها تكون وصفتي لليوم عجبتكم. حابة اعرف رأيكم في التعليقات، وشكرا كتير لحسن المتابعة، وبشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.